مساء الخير عليكم. ابتدى موسم جديد من الدوري المصري والاحداث المحليه المختلفه، ومعاه ظهر كتير قوي من الاستوديوهات التحليليه والقنوات الفضائيه اللي فتحت مؤخرا. مع انتظرنا نشوف حاجه جديده او وجوه جديده حتى تقدم كرة بشكل مختلف، الا انه غالبا نفس الوجوه ونفس كل شيء باستثناء تطور مادي فقط. من هنا جت فكره ان احنا نعمل برنامج رياضي بشكل مختلف. في برنامج اكسترا تايم هنتناول ملخص لابرز الاحداث واهم التفاصيل. بعد كل جوله من الدوري المصري هناخد معانا كل التفاصيل وكل الحصريات في برنامج اكسترا تايم. ومعانا مباراة المصري والشرقية، المباراة اللي استطاع النادي المصري ان هو يرتفع رصيده ل6 نقاط. 6 نقاط افضل من الموسم الماضي اللي النادي المصري من 3 مباريات قدر ان هو يجمع 4 نقاط. هدف وحيد بأحمد جمعة كان قابل للزيادة بأكتر من هدف. النادي المصري اللي بقيادة التوأم حسام ابراهيم اللي تعتبر اول مباراة قيادة فنية للعميد في الخطوة. طبعا اتحاد الكرة ازاي يشوف كابتن حسام ابراهيم مع بعض ما هنش عليه. فد عقوبة لكابتن ابراهيم حسن هي الاكبر في تاريخه، 8 مباريات. خلينا في الماتش. نادي الشرقية اللي ظهر ند قوي امام سموحة وانبي، ظهر متخلخل دفاعيا في اغلب فترات المباراة، تقريبا مش اغلب فترات المباراة، كل فترات المباراة يعني. وده لان النادي المصري فرض اسلوبه من اول دقيقة بخطة كابتن حسام حسن المعتادة الكماشة، الضغط من الاطراف وعمق الملعب عن طريق فريد شوقي. ضم لجوه ولعب الكره لبره مره ثانيه جوه 18، اتاخر فيها، رجع ثاني محمد ماجد قنش ورجع ثالث، رجع رابع، غير اتجاهاته كتير محمد ماجد قنش، كان ممكن يلعب بشكل افضل من كده. ادي ال1-2 مميزه جدا، حماده طلبه والعرضيه جول كالعاده، مين غيره؟ احمد جمعه. معانا المباراة الاتحاد السكندري والداخلية. الاتحاد السكندري سيد البلد اللي قدر انه يجمع 6 نقط، النقطة السادسة ليه، والداخلية اللي اتجمد رصيده عند نقطة واحدة. سيد البلد هذا الموسم غير المواسم الماضية. اعتقد ان نادي الاتحاد بفضل التدعيمات القوية هيظهر بشكل قوي جدا الموسم ده. اعتقد بتوقع هيكون في اول 6 مراكز. في مباراة سيطر عليها الاتحاد اغلب اوقاتها وحسمها وحصد ال3 نقط. في نقط مضيئة لنادي الاتحاد السكندري في المباراة. لأول مرة نادي الاتحاد يكون خط وسط ليه قوي جدا، وده اللي عانى منه المواسم الماضية. الاتحاد السكندري اللي استطاع السيطرة على المباراة من خلال نور السيد اللي أعتقد صفقة قوية نادي الاتحاد وهي الأبرز، مع محمد عادل وقدامه محمد أسامة. كابونجو المهاجم الأفريقي للاتحاد أعتقد هيكون منافسة شرسة بين الأهلي والزمالك في يناير. في عايز يعكسها ولكن بترتد مرة تانية، ولكن في نشاط وفي ضغط في اول 7 دقايق، ودي تسديده مره تانية في منتهى الخطوره، وادي الفرصه. جول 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 جول، عملها كابونجو كاسونجو الكونغولي بعد تمريره اسيست. لمسه مره تانية، خالد قمر بيجري المره دي، ودي كره في منتهى الخطوره، ودي يقدر فين رايحه فين. جول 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 الشيخ احمد الشيخ بيضع تاني الاهداف الشخصيه لزعيم الصغر وتاني الاهداف لاحمد الشيخ، ولكن حلوه. وفي شد وجذب لكاسونجو كابونجو، كره تقف، ودي كرة متشتتة ولكن قصيرة، يلحقها خالد قمر بيلعبها عرضية. جول الفنان والجواب بيبان من العنوان. ولكن بص شوف، ادي الخطأ وادي القمر، خالد قمر بيحطها ويطير. يا سلام على الجمال. مباراة الأهلي ودجلة. الأهلي اللي قدر إن هو يحصد العلامة الكاملة ب9 نقط بفوز على دجلة، أعتقد فوز مهم جدا 2-1. النادي الأهلي اللي لحد الآن ما وصلش الخطة ثابتة. حسام البدري أفضل تشكيلة لعب بيها هي المباراة دي، أو أفضل أشوف أداء كريم نيدفيد. مكسب كبير للنادي الأهلي اللي استغل الأطراف بشكل كويس وسط تألق لأحمد فتحي. أتمنى إن هو يستمر. حسام غالي ظهر بشكل الكابيتينو في الماتش ده، ظهر بشكل كويس جدا. علي معلول اللي كان محور قوي جدا في النادي الأهلي النهارده في الماتش ده قدر يستغل عنصر التسديد بشكل كويس جدا. حسام البدري بينقصه يدخل عنصر أو 2 في التشكيلة. على العموم النادي الأهلي قدر يحصد العلامة الكاملة، ولسه الناس تحكم على حسام البدري بعد التوقف الأول في الدوري. وضاغط
النادي الاهلي ومتقدم اكتر من لاعب. سعد ومحمد نجيب تتلعب المره دي على القائم الاول. ادي المتابعه وادي التسديده في جول. جول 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 جول. كريم ندفد يطلق المخضرم عصام. وادي كرة مرة تانية. هو في ايه؟ ركلة جزاء. بركلة جزاء. هل فيها لمسة يد؟ اشوفها من جديد. هل فيها لمسة يد؟ يقدم لنا ايه؟ في اختبار قاسي على شريف اكرامي. داخل مصطفى بيحط جول. جول جول جول. هدف اول وهدف تعادل وفرحة وسعادة للفرنسي باتريس كارتيرون. ومصطفى جلال بيفتتح التسجيل لوادي دجلة مشاهدينا في هذا اللقاء بعد تنفيذ امثل لركلة عبد الله السعيد. هرب من الرقابة. يطلع فتحي في الجبهة اليمنى. عدى فتحي. وادي العرضية وادي الرأسية. جول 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 جول. يا عيني يا عيني يا عيني يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. اخيرا مؤمن بتاع الاجوان. سموحه قدر يكسب طنطا 3-2 في مباراه. طنطا قدم كوره بشكل كويس جدا. طنطا اللي عندهم لاعبين هيكون مستقبل في مصر، محمد مرسي وجوده. عملها ايمن اشرف على القائم البعيد، لكن ارتقاء عالي لسه فيها خطوره. باولو عملها عرضيه في الزاويه البعيده وهدف اول للهداف حسام باولو. ادي فيها تسلل هنا ولا ايه؟ ما اداش حاجه المساعد. مكمل جابر. كمل. ممكن يكمل في الجول. ممكن. هدف التعادل محمد جابر. محمود شاكر عبد الفتاح ومحمد ابو جبل. محمود. هدف تاني محمود شاكر عبد الفتاح في الدقيقه 30. طلع الجيش على الاسماعيلي 1-1. الاسماعيلي اللي ظهر بشكل الموسم ده اعتقد مش هيتواجد في اول 6 مراكز حتى. الزمالك قدر يكسب النصر والتعليم 2-0. مصر المقاصة 3-0 على انبي. الاتحاد السكندري 3-0 على الداخلية. واخيرا المقاولين العرب 2-0 على الانتاج الحربي، اللي اعتقد هيكون بعد ال10 مراكز الاخيرة. تحليل توقعي بعد مرور 3 جولات لفرق الدوري، الاهلي والزمالك منافسة لاخر الموسم، وممكن يجي من وراها سموحة. ده التوقع ده بالنسبة للعناصر الافضل. ممكن يختلف او يتفق، يعني مش شرط. المصري، الاتحاد، وادي دجلة، بتروجيت هيجي بعديهم، مش بالترتيب بس هيكون بنفس الفرق كده. المقصة الاسماعيلي، طلائع الجيش تحتيهم شوية. اسوان، الشرقية، طنطا فرق عنيدة في الدوري المصري. المقاولون والانتاج والداخلية والنصر والتعدين أسوأ مستوى في البطولة حتى الآن. التقييم ده طبعا ظالم بعد 3 جولات. ممكن فرق تصعد وممكن فرق تتقدم، بس اعتقد الشكل ده مش هيختلف كتير، خاصة من سموحة والمصري والاتحاد.
وبكده تكون انتهت حلقتنا في برنامج اكسترا تايم. اتمنى ان احنا نكون قدمنا ملخص لابرز التفاصيل في الجوله الثالثه. اشوفكم المره الجايه.